استعمار في بلادنا نكسر سيف الظلم في الحروب هالقوة الشجعان ضحت الرجال في الغيب والصحراء وجبالنا تحيا الجزائر حرة ويحياها الشبان تحيا الجزائر حرة رجال ونسوان تحيا الجزائر حرة رجال ونسوان نبدا بسم الله نور القلوب لساسيماننا صلاة الهدي شفيع على سيد ابن عدنان نشكر الحضور كامل اليوم هنايا بفهم فيهم شعراء اللي جاونا من بعيد كما نشكر سيد رئيس البلدية على هذا الالتفات الطيبة ونشكر جميع الأعضاء البلدية وش نقولوا إجارهم قالوها قبلي ما خلوا لي وش نقول ولكن كقصيدة راح نبدأ بها وإن شاء الله تعجبكم العنوان تاعها الأمير وإن شاء الله تكون عليك إن شاء الله تكون على رئيس البلدية هي باللغة بسم الله الرحمن الرحيم حرر طاقة جنونك من المستحيل أيها الأمير حلق مع ضباب المدينة محاورا لهفة الشارع إلى المطر عبر عن ذات الرجل الصاحي الضمير ادفع زمن الرداءة بأسلوب جديد في التغيير أنت بقوة نشيل الأطفال والشيوخ والأمهات والشوارع والممرات المنسية في الظلام أصبحت الأمير
اكتب ملايين العبر، اكتب ملايين العبر لآلاف السنين لخريف مر عليك كشبه مستحيل. اكتب ملايين العبر لآلاف السنين لخريف مر عليك كشبه مستحيل لساحات الصبر الأعظم في زمن التقصير. اكتب لنفسك للناس بالقلب بالقلم بالخبر المنسي تاريخ شعب أرهقته حفر تسير. لملم جراح حاضر عششت في بيته الصراصير. غير من طرقات شوارعه ذع بدل الورق بساط الحرير. كن وطنا يشبه المساء يحتضن الشمس وهي إلى غيره تسير. لا تعد إلى الوراء وتجبر رحيلك على البقاء. فتش عن ممر يسلب منك ربيع مدينتك المنتظر. لا خريف. فليتفضل مشكورا تحت تشفيقاتكم من فضلكم. سمعي حشدني يا رشيد. مش راح نقول لكم نشكر الحضور كامل اليوم هنايا بفهم فيهم شعراء اللي جاونا من بعيد، كما نشكر سيد رئيس البلديه على هذا الالتفاته الطيبه، ونشكر جميع الاعضاء البلديه. واش نقولوا ديجا راهم قالوها قبلي، ما خلاو لي واش نقول، ولكن كقصيده راح نبدا بها وان شاء الله تعجبكم. بون العنوان تاعها الامير، وان شاء الله تكون عليك، ان شاء الله تكون على رئيس البلديه. هي باللغه. بسم الله الرحمن الرحيم. حرر طاقه جنونك من المستحيل ايها الامير. حلق مع ضباب المدينة محاورا لهفة الشارع إلى المطر. عبر عن ذات الرجل الصاحي الضمير. ادفع زمن الرداءة بأسلوب جديد في التغيير. أنت بقوة نشيل الأطفال والشيوخ والأمهات والشوارع والممرات المنسية في الظلام أصبحت الأمير. اكتب ملايين العبر، اكتب ملايين العبر لآلاف السنين لخريف مر عليك كشبه مستحيل. اكتب ملايين العبر لآلاف السنين لخريف مر عليك كشبه مستحيل لساحات الصبر الأعظم في زمن التقصير. اكتب لنفسك للناس بالقلب بالقلم بالخبر المنسي تاريخ شعب أرهقته حفر تسير. لملم جراح حاضر عششت في بيته الصراصير. غير من طرقات شوارعه ذع بدل الورق بساط الحرير. كن وطنا يشبه المساء يحتضن الشمس وهي إلى غيره تسير. لا تعد إلى الوراء وتجبر رحيلك على البقاء. فتش عن ممر يسلب منك ربيع مدينتك المنتظر. لا خريف فيعود هنا، لا شتاء يبكي هنا. فقط فراشات التطوير تحلق، طيور العز تزقزق. هي قافلة الغد الأزرق تحمل بنا السير لتسير. تحمل بنا السير لتسير أيها الأمير. انفرد بقيادة التغيير. سجل لربيعك هذا دهرا من التقدير. ليس مستحيل أن تنهض المدينة من ليل طويل. ليس مستحيل أن تختفي الجمل الممنوعة من التعبير. صن زمن الربيع هذا من مطر لا تنتجه السماء.
صن زمن الربيع هذا من مطر لا تنتجه السماء ولا يحمل للماء صوتا للخرير صوت الخرير غرد فوق فصول المحبة بأزهار تجعلك فعلا أنت هو الأمير. إن لافتات كل لافتة وتحكي حاجة. تزلزل موكب الشعر في بلدي راحت تذرفه الأقلام نحو الأبد تعشقه بلا أمد منه نزلت رصاصات دمع أحمر تسارع خطوط يدي تكتب عن ألب سكن قصائدي يا أوراق شعر بالحب تلبذي لخالق اسجدي لأنني بعد شعري لا ولن أحيا للأبد. قصيدة عنوانها لا تخافي مني. لا تخافي مني، لا تخافي إن أنا أعلنتها حربا عليك، فأنا في الأول والآخر سيفا لك، ولا تهرب من فظاعة وصفي، إنني أحاول بها سلب تفاصيل عطرك. أردت تدمير القوافي لأحصل على بيت في قصرك، وأردت طرد الشعر من باديتي كي لا أملك غير وصفك. إن كل كلامي في حضرتك هو احتلال لك، لن تهمني روايات الشعر ولا الشعراء بقدر ما يهمني ولاؤك أنت. لا تخافي مني، لا تخافي إن أنا أعلنتها حربا عليك، فأنا في الأول والآخر سيفا لك. قولي ما شئت، فأنا لغير الحب لا أسمع، واستنجدي بمن شئت، فأنا لغير الله لن أركع. واعلمي أنني منك لا ولن أشبع مهما عاش قلبي وتسكى. الشهداء استقبلناهم في ديارنا، عزمناهم على الغداء، ثم دخلنا معهم في حوار كنا قد وقعنا فيه جميع الأوراق حتى نسينا أنهم أعداء. وحين صعدوا لو مش عارفة وين راح تروح. يا أمي راحتك راحتي مبنية فوق ألف سلام، الغالية هي أنت ولو قالوا في كمية كلام. يا طيبة أمي مني وين تروحي، نهدي لك روحي يا أم روحي، ونزيد ما في حقك لبني جيال، ما تهزمها أحزان تكسر في الفر جراحي. هي اللي تمسح من عيني الدمعة، هي اللي تضوي في طريق الشمعة، هي اللي تخلي الشمس طالعة يوم نحتاج النور يمشينا، هي بحنانها تضوينا. يا أمي راحتك راحتي مبنية فوق ألف سلام، الغالية هي أنت ولو قالوا في كمية كلام. يا دم الغالية في يسير لي في الدنيا زي الأيام، يا حبي للغالية في عيش علمني نتفكرها ولو بكلام. قصيدة عنوانها استيق سكر كلامك هي شعبي. قوم احفظ بلادك، ازرع فيها غلة تنفع، تلقاها مثل الوردة باهية وبهاها يلمع، تافيها تخمم والخير منك يزيد ينبع، دير من حال الناس حالك وقول اللي خلق ما يضيع، اسقي بالسكر كلامك تلقى العديان ليه تركع، علم وتعلم هات اللي في كتابك وبذمك المحتاج تبرع، كن واقف وقفة راجل تبقى وجهك مثل النوار مشعشع، قول بلادي وسمع كل اللي كان فيها يطمع، احنا ناس نفهم الواجب على كل ما وحده نتجمع، واللي في كلامه خداع ما نروح الاخبار ونسمع، هذا قرت به الايام وراح لبلاده يهدم ما يصنع. وش رايكم؟ Thank you.
الله يخليك، راك مسامح. اي والله شكرا لك سي بورصاص، امسكت بالعصا من الوسط، قلت كل شيء ولم تبقي لشعراء الى ما يقولون، قلت عن الام وقلت عن الحبيبه وقلت عن الوطن. وقال انا ختم واسيه قال لك هذا السيد راك في السياره تاعو راك تبعه مو نسيبته مرته قبضوا الجدارمي في الطريق قال له ذني من شكون على مرته قال له هذه الروح تاعي وهذه على امه قال له هذيك روحي وهذيك على نسيبته قال له هذيك وين الروح تروح انا يا ضبع انا قاعد يتعيط ما نعرف قام ولا ماشي شافتني واحده قالت الراجل قالت له شتك في المنام البارح حنوني انت ما شتنيش في المنام قال انا كي نرقد نقرا المعوذتين ما يطروش بيا الشياطين سي نرقد لابس بيا تحية حارة لكم مازال تصارى متواصلة على كل حال ما نبقاش بزاف ما نقبلوكمش انا على بالي بتمسح شجاعة كبيرة ومحبة للفن والادب الجمهور فرحش مازال قاعد يعطيكم الصحة وما يروحش يقعد معنا سهران الله يخليكم بارك الله فيكم